السرور، يا صباح الطاقة الإيجابية. يسعد صباحكم أحبابي وأحبتي في الله. نهاركم عربي بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا سامعين الصوت، صلوا على النبي الأنام، صلوا على الشفعنا يوم القيامة، حبيبي وشفيعي يا رسول الله. أحبتي في الله، قلت أشرب معكم اليوم فنجان قهوة حد هالزريعة أنا زارعتها، ف هيك عرق خضار جنب هالفنجان قهوة، ويا سلام. نبلش نهارنا اليوم معطلين الولاد، تنشوف شلون نبلش نهارنا وشو الروتين تبعنا لليوم بده يصير بإذن الله تعالى. وهيك الجو كتير حلو اليوم، فطلعتهم شوي على الحديقة، بس من اليوم انه في عطلة على الأولاد، طلعنا على الحديقة والجو جد حلو، شمس حلو كتير، طالعة الشمس وعن جد خرج انه يحيى يعمل نزهة قصيرة قصيرة يعني. فقلت لعبوا شوي بالطابة، وقلت بعد ما حممتهم طبعا شربنا قهوتنا، حممتهم وفطرتهم، وهلا رايحة على البيم، بنفوت سوا على البيم شوف شو بدي اخذ اغراض وتساوي طبخة اليوم نتغدى انا واولادي باذن الله تعالى. هو كان والله حلو الواحد يطلع يشرب قهوة بهالشمس برا عن جد، بس يلا قلت انا شو فكرت انه الجو هيك مثل كل مرة برد وهيك، فلا اليوم الجو كتير حلو. يلا ان شاء الله بكرة نشرب قهوة مع بعض بالحديقة. كيس فازاليا، لا جينا عايزين وكيس ذرة. كيس بامي لبكرة. هلا تشوف عطيت اولادي دقيقة. Pardon, ayran yok mu daha? Sema orada bir bunun etiketi vardı. Tabak çıkarttıydım daha. شو صار معكم؟ تعالوا ها، تعالوا شوف روح دقيقة شو بده، شو حطيته، حطه هون. ثمانية. خمسة. بس هدول هدول لا، مشان بكره المدارس، المدرسة شو بدكم تاخذوا؟ Aldın mı? على المدرسة بدك اندوميني؟ Gel bakayım yanıma. Yanıma gel. هلا بدك سندويشة هاي الكفتة البرغل بدك اياها؟ Ya oğlan marketten bir şeyler alıyor. Böyle diyor, Azra'ya diyor. Azra'ya da alıyor, alıyor. Burger diyor lan. سندويشة كفتة بدك اياها شيء؟ سندويشة كفتة عارفة؟ جوجو انت شو بدك تاخذي بكرة؟ حطهم. هاي طيبة هاي. خمسة. خمسة. ليكو تعال، اوعى تدعس على شي، انتبه قدامك. سندويشة كفتة بدك اياها مشان المدرسة بكرة، ملفوفة خالصة. هيك هاي تاخدها. بدك هاي قصدي على المدرسة بكرة؟ لا. شو لا؟ شو متى ما انت بتحبها هيك؟ 15. لا انت شو بدك؟ ما حناخذ كفتة اليوم. خلص خذ واحدة بكرة على المدرسة. انت شو بدك تكون 15 بكرة على المدرسة؟ طيب. يبرق؟ وين يبرق؟ حطها يا اخي واحدة يبرق لاختك من هناك، حطها خليك هون دقيقة بس رح اجيبها من هناك. لا كيف بروح على المدرسة شو بدي اختار؟ شوف وين يبرق. Başka ne istiyorsun? Tamam başka. فاصوليا تاخذي على المدرسة فاصوليا؟ لا. Kötü mi istiyor? وين اليبرق؟ ما موجود. مش موجود يا حبيبتي. Oğlum ne yapacağım oğlum? He. Gel bakayım. تعي جوجو، تعي. Bunlardan alayım mı? Bunlardan alayım mı? Alayım mı? Alıyorum. Tamam alıyorum abi. ما في هاليبرق اللي بدك اياها انت. وين العلب صغيرة؟ ما موجودة. ندور لك عليها يعني؟ مش موجود، قلت لك ما موجودة. بيم بال 101 بس هون ما في. هلا بجيب لك على 101. بقول لك بس فاصوليا موجودة هون. هلا خذي لك شغلة انتي تاني غيره على المدرسة. هاي شو 14 ليرة. قمح مدري رز. هاي قمح. بنتي هي بدها هي اليالنجي، ورق الملفوف العريش يعني ما موجود. بال 101 في ماما، بال 101 في فقط. شو بدك تاخذي انت مثله؟ اخف منه يعني، كل واحد نفس السعر عشان ما تقاتلوا يعني مثلا. تاكليها برغل مو تاكليها؟ ما في. تاكليها؟ حد؟ لا مو حد. لا حد، هي في حد. شو؟ شو؟ هاي. وهون بعد ما رجعت من الدين، طبعا، هلا طبعا انا قطعت الجزر وسلقته، حطيت هون قطعة زبدة، وهلا هون الجزر اللي قطعته وسلقته، وهون البازاليا والذرة غسلتها منيح تطلع من المواد الحافظة. هلا بنحطها بسم الله على بركة الله وبركة الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا سامعين الصوت، صلوا على النبي الأنام، صلوا على شفعنا يوم القيامة، حبيبي وشفيعي يا رسول الله. هلا طبعا أنا شلت بعد ما سلقت الجزر شلتهم لجنب بعد ما هي وغسلت تبديت الطنجرة، وحطيت حتى تنسلق الجزر منيح، حطيت بعدين حطيتها على جنب. قلت لانه بدي البازاليا طبعا لازم تاخد، والدرع ياخدوا تقليبتين ثلاثة، حوسهم منيح لتطلع منه المواد الحافظة. طبعا هي بهالأثناء انا حاطة تنتين ماجي، اللهم صل على سيدنا محمد. هلا بقلب، بضلني بقلب شوي لحتى تبلش تتهوس معي منيح. طبعا انا هلا بهالاثناء ححط لها شوية سكر، هي يعني فزلكة مني يعني تعتبر، بتحبوا تحطوه حطوه، ما بتحبوا انتو لا، بس انا حبيتها لشو؟ الصوت، بتعطي البازاليا بتخليها خضرة على لونها، يعني بتطلع، بالذات انه احنا حسوي رز ببازاليا. وهي معلقة ملح معتبرة. هلا بدي اقلب كل هدول. طبعا حتى الزبدة لسه ما دابت منيح. هي السكر، ملح، ماجي، اي اضافات من عندكم انتو ضيفوا، انا هيك منيح. هلا سكر الملح وسكر، بدي اياها، بدي اياها يعني انه تاخد قلبة والتانية، ها بلشت تغلي، بدي اياها تاخد قلبة والتانية مشان تطلع من المواد الحافظة. وبعدها بإذن الله تعالى بدي ساوي هون مقطعة سلطة، بدي ساوي صحن يعني سلطة صغير أو صحن فتوش حسب اللي هون، بقدونس ونعناع وخس. بدي ساوي صحن جنب الرز البازاليا. طبعا في لبن، بس أنا بحب أكثر الصحن السلطة، صحن إنه مو كتير، لأنه أولادي ذاتا ما بياكلوها يعني على طول، أولادي على نفس الدباجة الله يحميهم، هي ما بحبها وهي ما بياكلوها والله يهديهم. فالسلطة بدي إجباري طعميها إني ملعقة منها هيك، فإجباري ما حياكلوا يا دوب ملعقة، يعني هي ملعقة إني أغصبهم وكيلو وعلى الحكي يعني. الله يهديهم ويأجرنا يا رب. ححطها هي تحتها هيك، غطيها مشان تذوب الزبدة. وهيك أخذت معنا السوا. ححط الجزر، طبعا الجزر أنا سالقته ومظبطته وضعه يعني. هون السلطة سويتها، حطيت لها ليمون وحطيت لها جزر جزر وزيت وحمض، عصرت لهم الليمون عصرتها وحطيت لها نعناع، هاي الخضرة اللي كانت موجودة عندي حطيتها. حسيت الصحن السلطة خلصتها يعني. وعندي لبن أنا مروبيته ومسويته على إيدي. شي نهار إن شاء الله بنزل الطريقة شلون مشان اللي ما بيعرف، بس فقط. شوف الألوان يا عيني، بسم الله ما شاء الله، متناسقة، أورنج وأخضر وأصفر، ويا سلام عن جد شي غرام الغرام. هلا أنا بسم الله والصلاة على رسول الله. طبعا هلا شو هالألوان، تفرجوا لي على هذا اللون، شي غرام الغرام. سويت أنا كيلو رز، بالعادة ساوي كاسة كاستين، سويت كيلو. ليش؟ لأنه اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله، هي غمل المي، غمل الرزات بدي احط مي، أنا ما بعير يعني هيك على النظر، بس هو الرز القصير كل كاسة مي بده كاسة كاسة رز عفوا بدها كاسة مي لهيك. هلا انا هيك حطيت لها المي حسب غمر الرزات، وطبعا هيك تمام مشان ما يتخبص معي، لانه بطبخها يومين. طبعا اني عم بشتغل، رجعت على الشغل، الله يا رب هيك يقوينا يا رب، يرزقنا ويرزقكم ويقويكم يا رب. لهيك هلا هي خلصت معي، بدي بس نوص عليها، نوص عليها بهدي مشان ما تلدع معي دغري. وهيك على الاقل من مهلة. صحن السلطة خالص، فتوش السلطة سموه، انا يعني الحشائش والخضرة اللي انا امبارح جبتها من البازار موجودة حطيتها، الجود من الموجود. كان في عرقين بقدونس وفيها نعناع وفيها حميضة بيقولوا لها، اخذت وحدة أول مرة بصراحة بجربها، بس عن جد طلعت طيبة. وبالسهرة عن الأغراض، قلت أسهر السهرة مغشى قبل ما بكرة أروح على الشغل. طبعا فرصة اللي يكون في أيام فيها ما في شغل، واحد بيسهر، بحب يريح بدنه، لأنه الله يريح بالنا وبالكم يا رب العالمين. بيكون في شغل، بيكون في واحد ما بيفضى انه يسهر شوي. فلهيك انا شو قلت، لسه عندي كم صحن دنجلي، فلقيت بدي اسلق شوندر. بنتي الكبيرة الله يخليكم اولادكم يا رب وخلي لي اياها يا ربي، بقى بتحب الشوندر كثير الكبيرة، فكانت عم تساوي، فقلت لها والله شهاتيني بدي اقوم اجيب اشتري. فعلا يعني قلت لحتى اسلقهم بعد ما اخلص طبختي معكم باذن الله. في عندي كم صحن بدي اسويهم، وهيك بدي هدي عليها هلا، استناها هدي عليها لحد ما هي الرز يتفلفل ويستوي. طبعا طبخه لاني على يومين، عن يوم وبكره، مشان ما نتعذب ويفكر شو بده يطبخ وشو ما يطبخ. افكار بنعطي بعضنا افكار، مجرد افكار. هلا نشوف نتغدى مع بعضنا البعض. وهي خلصت طبختنا. تفضلوا حبايب قلبي، احبتي في الله، بتشرفونا وبتنورونا. هي السلطة، رز البازاليا مع الخضرة الملونة، بازاليا وهالألوان، لبن، ونقول بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا شفيعي يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله. هلا حط كبة معكم، بسم الله. نحط اللبن عليها. طبعا انا بسم الله الرحمن الرحيم ماني صاحبة انه اللبن زيادة. عن جد من غير مبالغة والله طعم على الأول، جربوه ما بتندموا. طبعا بعرف ان هي أكلة يعني الكل بيعرفها، بس انا حبيت لكم تجربوها. عن جد أكلة طيبة شتوية 100%. سلطة يا سلام، بسم الله. هدول فيه اللبن لأنه وهلا هيك انتهت اليوم الفيديو، وهيك خلص نهارنا معكم. بدي اتغدى هلا انا واولادي، نصب له. حطت بنتي الزبادي مدلقة شوي، هلا صغيرة. الله يحميها ويحمي اولادكم يا رب، ويحمي اولادنا اجمعين يا رب. ولا حبايب قلبي، احبتي في الله، بقول لكم هيك انتهى الفيديو لليوم. دمتم في خير، في امان الله.